يا الله، السلام عليكم شباب. اليوم عندي زوج كوشن black. شباب، ما احكي لكم عن المستوى، لان هو ال black بدون كل شي صورة. النوب ذني امهاتنا اصايل، وهذا الدجاج ما احكي لكم عليه. وعندي مقطع فيديو للامهات مالاتن، عندي 5 زواج تقريبا. زين، الزوج ب75,000. شباب، واللي يريدين يراسلني او يخابرني وانا بخدمته. دجاج خايف هو، اعمارهن تقريبا 4 اشهر، 3 اشهر، 4 اشهر، بهالحدود. بعدهن صغار ترى، يعني مو مايات. زين، الدجاج خير من الله، كنا طوبة باع هو فرخ وبعد المستوى مالته. زين، وهذا ال black يعني الخزن ماله فتشي، يعني هذا ال black يعرفون جناية، يعرفون انه جاي يحكي. يريدني يراسلني وانا بخدمته. سعره 75,000. مكاني بغداد الحسينية مال راشدية، وراح اخلي رقمي بالوصف وانا بخدمة الشراي.